معالي الأمين والإخوة الكرام، إن الواقع الأليم المتمثل في المعاناة التي يعيشها ذونا في فلسطين مسلمين ومسيحيين من بربرية الاحتلال الصهيوني الهمجي وتواطؤ كثير من القوى العالمية معه دون أدنى اعتبار للقيم الإنسانية، حيث يقتل الأطفال والنساء والمرضى والشيوخ العجزة ويقهرون بأبشع أدوات القهر والاضطهاد، ويفرض عليهم الحصار الخانق ليدعونا إلى الارتفاع فوق أي خلاف مذهبي أو فكري داخل الملة لإنقاذهم. وهذا واجب وفرض شرعي وأخلاقي وإنساني لا عذر فيها مطلقا، وإن لم ينقذهم اليوم لذواتهم فلننقذهم لذواتنا. لا ريب أننا جميعا مدعوون للتشاور والتحاور فيما بيننا، والحمد لله الذي قيض لنا هذه الشجرة المباركة رابطة العالم الإسلامي بقيادة معالي أمينها العام، الذي دأب بكل تفان على لم شمل الأمة ومد جسور التواصل بين مختلف تياراتها وأحزابها وطوائفها. ونحن في جمعية علماء الإسلام في باكستان